والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. ذلك اليوم الحق فمن ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية
فيها عين جارية أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق